السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا مزيان ان شاء الله. المهم، الموضوع ديال اليوم شوية الموضوع مغاير. دابا انا في واحد ال chantier، غادي نهضر لكم على المهن اللي كثير مطلوبه هنايا يعني في فرنسا يعني في الدول كاع الاوروبية تقريبا. mais الا بغيت نهضر لكم عليه، هما كاين شي مهن يعني مزيانين، كيخلصوا مزيان وكذا، وكاين شي مهن يعني بقات مرة خدام مرة جالس. بحال دابا هاد ال chantier خوتي، دابا الشركة اللي كدير هاد الفاصادات مرة خدامه مرة جالسه. يعني دابا الله داروا هاد الجهه، كما كتشوفوا داروا هاد الجهه، مازال لهم هاد الجهة هادي كامله. ويعني ومن شهر 7 لدابا ومازال ما كملوش. غادي تقولوا لي السبب، غادي نقول لكم السبب هو الجو. يعني هاد المهن هادو ما عندها علاقة كبيرة بالشتاء، بالشمس. يعني بنادم منين يختار ال métier يختار على حساب عاوتاني هاد النقطة هادي. مثلا هادو دابا اللي كيديروا la façade، مهنة جد مطلوبه جد مطلوبه، وفيها تبارك الله الفلوس وكيخدموا مزيان وهذاك الشيء. mais المشكل فين كاين؟ هانتوما كتشوفوا دايرين دابا بحال هنا، دابا هما هنايا دايرين l'échafaudage mais ما خدامينش. غادي تقولوا لي علاش؟ غادي نقول لكم الجو، الشتا. دابا راه هذا داروا نهار الجمعة ولا ومازال فازك، الا كيبان لكم هنايا الفزوقيه. donc كيجيو كيبداو، كتبدا عليهم الشتا، كيسمحوا، عاودوا يمشيو. يعني الناس اللي خدامين في هاد ال domaine كيتكرفسوا. الا مازال الا خدام مع شي شركة ولا كيكون عندك les intempéries، كتكون عندك هذيك الاخر، ولكن راك جالس جالس. donc هادو من المهن اللي كياكلوا العصا هنا في اوروبا، حيت كتكون الشتا، الجو ملي كيكون تقريبا الشتا يعني كيتكرفسوا بزاف. عندكم عاوتاني المهنة ديال هاد الماكينه، كتعجبني الصراحه. هذا كيسوق واحد الجزائري الصديق ديالي، الله يعمر له الدار. ها هي الروبو، هذا تراكس صغيوره، داك الشيء واعر، شي بحال اللعب. donc عندكم حتى هاد المهن هادو اللي كيسوق سائق الالات. سائق الالات كيسوق هادي، كيسوق التراكس. كاين تراكسات بجميع الانواع تقريبا، راهم لهنا، نمشي نوريهم لكم دابا. عاوتاني حتى هما عندهم سميتو التاثر بالطقس. كيكون الطقس مثلا ما الا كان الشتا حتى هما كيوقفوا ما كيخدموش. ومساكن شي مرات كيبداو، كيجيو الصباح كيبداو كيخدموا 2 سوايع 3، كتبدا عليهم الشتا كيوقفوا. كيوقفوا عاوتاني نهار 3 سوايع 4، عاوتاني عاد يرجعوا يخدموا. يعني خدمة حتى هي كما كنقول لكم زوينه، هاد سائق الالات جد مطلوبه، ولكن المشكلة ديالها حتى هي عندها علاقة بالجو. يعني هما اللي كيقادوا هادشي دابا، كيديروا لنا هادشي هنايا. donc سائق الالات قلنا حتى هو كيتاثر بالطقس. ها هو، يعني نوريكم الماكينات باش كيخدموا هنا. كيقادوا ال terrassement، كتسمى ال terrassement، terrassier. كيديروا الكودرون، كيديروا لنا، هما اللي كيدوزوا لنا القوات، يعني les canalisations داكشي، كيدوزوا الماء، كيدوزوا الضو، الغاز، كيدوزوا حتى الضو، كيدوزوا لنا التيوات ديال الضو. donc عندهم هاد الماكينات، كاينين جوج ديال الدراري، واحد عنده permis كيسوق هادشي الكبير، وواحد عنده غير permis كيسوق ديك حنا كنقولوا لها الدامبيره. وهنا عندك هذاك الاخر اللي كيبقى يوجد له. donc حتى هي مهنة كتاثر بالطقس، donc باش تكونوا عارفين هذه. عندكم المهنة الثالثة هي كهربائي الشوارع، اللي كنت انا كنخدم، اللي كانوا كيعرفوني، اللي كنركبوا هادشي ديال الضو. حنا اللي كنا كنركبوا هادشي، ما كنت مع انجي، كنت كنركب هاد les SIB وكنركب هاد les RMBT هادو. ها حتى هي كتاثر بالشتا، حتى هي مهنة بالشتا. هاد ال gaines هادو اللي كتشوفوا هنا حتى هي مهنة كتاثر بالشتا. donc داك ال tableau de chantier حنا اللي حطيناه، راه اللي لهيه حنا اللي خرجنا هاد les gaines هادو. donc مهنة كتاثر بالشتا. حنا الكهربائيين، les électriciens، حتى حنا كنتاثروا شوية ولكن ماشي بزاف. بحال دابا ملي كنكون خدام على برا مثلا باش ندير الضوء برا ولا شي حاجه، ما كنقدرش نخدم الا كانت كطيح الشتا، ولكن كتكون عندنا الحمد لله الخدمة لداخل. دابا هذا هي. نهضروا عاوتاني على métier اخرى من احسن المهن اللي شفت هنا، هو نجار. نجار ولكن ماشي داك النجار اللي كتعرفوا، نجار كتسمى poseur de cuisine. بحال هذا كيقطع الخشب، حتى هما مهن مطلوبه. هنا كيقطع الخشب هكا. كوزينه غادي يلصقها دابا هنايا، غادي نهار الاثنين يجي يحط لنا كوزينه هنا. حتى هما هادو صحاب الكوزينات مطلوبين. عندكم plombier، حتى هو جد مطلوبه خدمة ال plombier. كيدير chaudière هنا، ديك السخان د الماء وداك الشيء، l'installation. المهم صحاب المغرب، شوفوا l'installation هنايا كتختلف شي شوية علينا حنايا كنخدم، ما نعرف، mais انا كيبان لي كاين شوية الاختلاف علينا حنا. عندكم كما قلت لكم النجار كيخدم هادو، كيخدم هادو. هاد الدروج اللي كتشوفوا اخوتي، هاد الدروج هادو حتى هما مطلوبين اللي كيخدموا هادشي. السباخ حتى هو جد مطلوبه، السباخ مطلوبه هنايا حتى هنا في فرنسا. هادو هما المهن دابا اللي كيهضروا عليهم فرنسا، تتقول لك خص اليد العاملة فيهم. هادو هما المهن، يعني اللي بغى يجي من البلاد يجي عنده شي مهنه. لحقاش دابا بزاف كتواصلوا معايا خوتي، كيتواصلوا معايا، كتقول واش كتعرف دير، كيقول لك راني جاي حراق، راني عايش في الشارع ولا راني ما لقيتش خدمه. كتقول واش كتعرف دير، كيقول ما كنعرف ندير والو. donc مشكله، بنادم كتلقاه ما كيعرف يدير والو، كيجي لهنا كيتكرفص. شفت واحد الفيديو اخوتي ديال واحد الدري مازال صغير، عنده 16 عام ولا، جا شفتو في واحد الفيديو في سميتو، جا مسكين السيد كيبات برا. دابا راه مسكين شي شهرين ولا في باريس كيبات برا. يعني بنادم جاي صغير ما عندوش المهنه، كدا صعيب، صعيب الحال، صعيب، كيتكرفس بنادم هنا اللي ما عندوش المهنه. واحد عاوتاني شفتو 9 سنين، 9 سنين مشى دار هذيك طلب الرجوع للبلد وطلب ديك المساعدة باش يردوه. donc dommage والله. عندكم اخوتي قلنا ال plombier، وعندنا هادو اللي كيديروا القوادس ديال برا، كيدوزو سميتو. باش نرجع لكم الموضوع، عندكم هاد المهنة عاوتاني اخوتي حنايا قليله عندنا في المغرب، اللي كيدير ال grillage، الكرياجات حتى هي مهنة جد مطلوبه هنا في فرنسا. هاد المهنة هادي، ها هو راه جزائري هاد الصديق ديالي، ها هو كيلصقوا الكرياجات هكا، مهنة جد مطلوبه اخوتي. جد مطلوبه خوتي. راه هو اللي كيدير لنا دابا هنايا، كيدير لنا الجردات، ها هما كيديروا الكرياجات. من بعد غادي يغرس ال gazon، هو اللي كيغرس ال pelouse، حنا كنقولوا له ال gazon mais كيقولوا لنا ال pelouse. كيديروه هنايا. Donc حتى هي مهنة جد مطلوبه. المهنة الاخرى la toiture، اللي كيديروا la toiture، القرمود، les toituriers كيديروها حتى هما مطلوبه، جد مطلوبه. وكاين واحد المهنة حتى هي هادي اللي كيدير هاد ال canalisation، هادو اللي كتسموا les gouttières، هادو اللي كيديروا هاد ديال الشتا، اللي كتجمع الشتا، حتى هي جد مطلوبه. مخدم فيها واحد المغربي معاهم مع هاد الشركه، الله يعمر له الدار، زوين داك السيد. عندكم هادي اخوتي، هاد المهنة حتى هي جد مطلوبه. ونعطيكم المهن اخرين، الالومنيوم، صحاب الالومنيوم اخوتي. هنا ما عندناش الكراجات بحال المغرب، يعني كتصنعوا داك الشيء، يعني كتعطيهم العبارات تيصيفطوهم لك، كيصيفطوا لك البيبان هذاك الشيء الشركات الكبار. mais كيبغيو لي يحط les poseurs، كيتسموا les poseurs، كيبغيوهم. ها هما شتي بحال هاد الشرجم هذا، بحال هذا دابا هذا راه نتوما كتشوفوا الشراجم هما كيبانوا لكم، حتى هما صحاب الالومنيوم، صحاب الالومنيوم مطلوبه هنايا، صحاب الالومنيوم. خوتي الله يرحم والدين، بلا ما تحطوني في الاحراج، بقى تقولي لي دبرنا خدمة ولا contrat ولا، راه ما كنعرف حتى شي واحد. donc راه قال لك كون كنعرف كون دبرت على اللي كنعرف بعدا. donc المهن خصكم تواصلوا مع اصحاب الشركات عن طريق المواقع. كاين هذيك LinkedIn، LinkedIn معروفه، وكاين هذيك Indeed ولا شنو كيقولوا لها، Indeed ولا Indeed ولا ما عرفتش، حتى تقلبوا عليها. راه الدراري بزاف جاو المغرب عن طريق ديك الموقع. donc اخوتي كاين l'échafaudage، l'échafaudage، الناس اللي كيركبوا هاد الشافوداجات حتى هما مطلوبين، كيكونوا كيعرفوا يركبوا هاد l'échafaudage. هما شركة خاصة كتجي كتركب ال échafaudage باش يجيو ال façadiers يديروا ال façade، يعني ماشي هما اللي كيديروا ال façade، هما اللي كيديروا l'échafaudage، تكونوا عارفين. هادو شركة خاصة كتجي كتبقى تحط l'échafaudage، وشركه عاوتاني اخرى كتجي كتخدم les façades. مهنة جد مطلوبه للتقنيين، ولكن dommage ما عمري شفت فيها شي مغربي صراحه، هما les géomètres، les géomètres اللي كيجيو كيديروا دوك العبارات بالماكينات. la plupart كنشوف غير des Français حنا صراحه، dommage ما كنشوفش العرب فيها. Mais صحاب القراية قراو هذاك الشيء راه مزيانه، géomètre، هادشي ديال la géométrie مزيانه. هنايا عاوتاني كما قلت لكم. هادو بلاصة ديال البولات غادي يكون هنايا دوك les lumières، les lampadaires، حنا كنقولوا لهم هنا les lampadaires. ها هما la terre ديالهم وليكين حتى هي جد مطلوبه هنا، كيحتاجوهم صحاب الضو برا. mais قلت لكم كرفصه كرفصه، ديما مع الشتاء ديما كتحفر في الغيس، ديما كتحفر في الغيس. خدمت فيها عام، يعني التكرفيس لواحد هي مزيانه، يعني نهار كيدوز بالزربه، كتركب ستة ديال البوطويات ولا نهار كيدوز بالزربه، mais المشكلة ديالها هي هذه. عندكم هنا واحد الحاجة هنايا، هنا كيديروها زوينه، هي كيديروا ماء الشتا بوحدو. ها هو كما كتشوفوا ماء الشتا، ماء الشتا بوحدو، بخرار بوحدو، وهذا الحار والماء الشتا، يعني هذا كيمشي بوحدو وهذا كيمشي بوحدو. حنا كنخلطوا المغرب الماء الشتا مع واد الحار، يعني الماء كيمشي لنا هباء منثورا. هنا لا، هنا كاينه واحد l'installation، هذه الماء بخرار بحاشاكم، وهذه الماء الشتا. ها هي، هذا pluie وهذا l'eau ديال ال canalisation، l'évacuation. ها هي مكتوبة évacuation، EF évacuation، وهذه PL pluie je pense. انا راه ماشي الاختصاص ديالي، mais راه هذه هي المعنى ديالها. الا جيتو تشوفوا اي دار، اي دار نفس الامور، كتجيو كتلقاو عندهم واد الحار، هذا واد الحار وهذا كيمشي للماء الشتاء. donc كما كتشوفوا هنا غادي يجي له القادوس اللي غادي يجي من الفوق، دابا غادي يدخل هنا كيمشي canalisation بوحده، وهذا واد الحار كيمشي بوحدو. donc باش نكونوا متفاهمين. نهضروا عاوتاني على البناي. البناي جد مطلوبه حتى هي، هما اللي كيبنيو هادشي كاع. ولكن انا رديت البال هنا بزاف الشركات اللي كيبنيو التركيين، التركيين، وحتى صحاب الزليج تواركه، قلالين المغاربة في هذا ال domaine هذا هنايا. علاش؟ العدد اللي كيكون، يعني كيطلبوا عدد بزاف ديال البنايه، وكاين شركات تجيبوا الخدامة ديالهم، كيجيو كلشي، كيجيبوهم كلشي، تعطيو الحريق. donc حنا المغاربة قليل فين كتلقى شركة نيت مغاربة شادين كل بروجيات بحال هكا في البني، قليل، ماشي ما كاينش، قليل. كاين فرق بين ما كاينش وقليل. donc انتم كتشوفوا اخوتي، هما كما قلت لكم راهم دايرين l'échafaudage باش يديروا الصباغه. مساكين بحال من كاين الشتا راه ما خدامينش ديالهم هما، ملي كتكون الشتا ما كيخدموش. هضرنا على البني، هضرنا على الاخر، شكون المهن اللي باقيين هنا؟ شوفوا دابا شحال غير chantier صغير، شوف شحال من مهنة ذكرت لكم فيه كاينه. يعني كاين عاوتاني كيجي كيحط البانويات، les panneaux solaires، حتى هما جد مطلوبه هاد المهنة هادي، كيحطوا les panneaux solaires. كما كتشوفوا دابا مع ولات في les normes، في obligation ودي خص ضروري يكون عند ال panneau. donc ولاو كيديروا كل دار كيخص يكون فيها les panneaux في السطح. راه يعني راه panneau كما كتشوفوا راه غير دايرينو على حساب l'obligation، عندهم l'obligation خصهم يحطوا les panneaux. donc اخوتي هذه هي، كنتمنى نكون ما نسيت والو في جميع المهن. واللي عنده شي سؤال بغى يسول على شي مهنة الاخر، بالنسبة كاين شي مهن من المغرب ما يقدروش يجيو، قلتها لكم اخوتي، اللي ماشي بحال بحال، يعني بحال دابا ال électricien قليل قليل اللي كيجيبوك. لا ضروري الا جابوك خصك تقرا هنايا، يديروك تكوين، ضروري خصك دير واحد التكوين هنا، واحد ال formation باش تعلم les normes ديال فرنسا. la comptabilité حتى هما سولوني، قلت لهم حتى هما كيجيو خصهم يعاودوا يديروا formation هنا، حيت ماشي بحال ال métier، يعني بحال هكا، يعني كتجي خصك تعاود واحد ال formation باش تعرف تخدم هنا، حقاش ماشي نفس les normes، ماشي بحال دابا plombier كما قلت لكم، وريت لكم la plomberie. حنا كيديروا les chaudières في الديور، كيحطوا داك السخان مع الشوفاج كيسخن الماء. donc حنا في المغرب ما كنستعملوهاش بزاف، تقدر تكون في المدن دابا الكبيرة ولاو كيستعملوها شويه، ولكن ماشي بحال هنايا. هنايا يعني اي دار هنا فيها، اي دار. donc راه ماشي هنايا داك دير ال chauffe-eau، دير جوج الروبينيات صافي تقول راني درت ال plomberie. راه شحال من tuyau، شحال من الاخر، l'installation ديال الغاز، خصك ت installer الغاز، خصك تكون عندك l'habilitation، خصك ت installer الماء وت installer شوفاجات. donc خصك formation. الضو كذلك خصك تكون كتعرف هنا les normes، فين دير هادي، فين ممنوع هادي، شنو خصك دير هنا وهذاك الشيء. donc ضروري خصك دير شوية ال formation. donc حتى انا ملي خدمت هنايا راه هذيك الضو اللي كتشوفوا ليه درت عليه formation. هذا حنا كنقولها les RNBT، كاين اللي كيقولها les CIB، كل واحد واش كيقولوا لها. بحال هكا، بحال هادو دابا حنا هاد الخدمة هادي قليله عندنا في المغرب. ولاو كيديروها، شفتها، ولكن ماشي بحال بحال، ماشي بحال بحال. هنايا شوية avancé في هادشي ديال التركيب، يعني ال matériel باش كيخدموا شوية avancé. Donc اخوتي، كنتمنى يكون هذا الفيديو يعني فيه بزاف د المعلومات ليكم. واللي عنده شي تساؤل اخوتي، ما كاينش حتى مشكل نجاوبكم. Mais غير ما تقولوا ليش دبرنا على contrat، حيت انا لا علاقة ليا بال contrat ولا علاقة ليا بالشغل، فهمتي؟ على قد الحال ما نقدرش يعني نفيد في هادشي ال contrat يعني. Mais انا كنقول لكم ما كان انا ماشي من داك النوع اللي تي بدا يقول لكم اوروبا ما بقى فيها ما يدار. اوروبا مازال الخير الحمد لله. اللي عنده ال métier ديالو، كما كنقولوا حنايا، اللي عنده ال métier ديالو يخدم حتى في الشينوا، حتى في الصين. شتي الصين 70 عندهم مليار وكذا، وتمشي تخدم. اما اللي ما عندوش صنعه، يعني راه واخا تجيبو ما نعرفت فين تحطو، في السويد، سويسرا، تحطو فين ما يجيبش نهارو، ما يموت بالجوع كما كنقولوا، حيت ما عندوش ال métier. هذا هو الفرق اخوتي. يعني الانسان الا والو والو، واخا قريتي la fac، قريتي كذا، الا شتيها حامضه، ما كايناش الخدمة في الاخر، ما تجلسش حدا امك ناعس وتبقى تقول ما كاين والو، وتبقى تقول واه الدولة ما عطاتني والو. سير تعلم شي صنعه، نهار ان شاء الله. كان عندي انا خويا الاخر كان كيقرا تبارك الله، واصل زعما، ولكن في كيوصل الصيف كتلقاه تيمشي يخدم البني، يمشي يخدم في الحديد. والله كان كيخدم دوك ال ferrailleur، كان كيخدم البني، يخدم مع ال plombier، يخدم في الصباغه، يعني حتى كمل قرايته. ها كان بنادم واحد كتلقاه تيقرا وناعس حدا مو، كيشخر عليها، بقى يقرا لها في الكتب تما الشعر ويقرا لها، بقى يقول لها انا قاري. على القراية وال métier راه لا علاقه. يعني الانسان الا كنتي قاري خصها تبان في يديك، كما كنقول انا ديما، يديك تكون يعني يد habile، l'habileté، تكون عندك شي حاجة في يد كديرها. اما غير الكتوبه الكتوبه الكتوبه، يعني الا الكتوبه c'est vrai مزيان كدا، قرينا كاملين la fac، قرينا داكشي، mais كتحطها de côté، كتنوض تخدم عاوتاني حاجة اخرى. ندخلو هنا نوريكم واحد ال métier اخرى. يعني انا ماشي كان نقول لكم، ولكن تحركوا، تحرك، خدم، نهار تجيك الوظيفه. Surtout حنا المغرب كلشي كيتسنى الوظيفه، العكس ديال اوروبا. اوروبا كاع ما كنهضروش على الوظيفه، هنا كيقول لك شي واحد موظف كضحك عليه. كاينه هاد ال métier هادي اللي كاين jointeur، هذا صديق ديالي تونسي كيدير هاد les joints هادو، حتى هي جد مطلوبه خوتي. ال échafaudage ديالو مسكين ما جاش اليوم. ها هما التيوات ديال ال plombier، احنا ال électricien دزت درت l'appareillage، مازال ما كملش، مازال ما كملتش هاد الدار هادي، مازال عندي بزاف ديال التقابين. ها ال plombier شحال من tuyau متيري هنا. هادي دوشة، دوتش، هادي البيوت. هذا راه السكن الاجتماعي اخوتي ديال فرنسا. فرنسا ماشي بحال بلجيكا. مشيت لبلجيكا الازمه، اعوذ بالله، مشيت لبلجيكا خوتي عندهم ازمة في السكن، عرفتي تما التسمصير، l'adresse كتسمع، ما عمري انا سمعت هذاك الشيء حتى مشيت لبلجيكا. كيقول لك شري l'adresse، شري العنوان، تسكن بلا adresse، كري مع واحد، سكن مع واحد. ما عمري سمعت انا هذا الشيء هنايا. مشيت سميتو سبحان الله العظيم، يعني واحد كياكل في واحد واقف. بلجيكا خوتي شنو نقول لكم، عندهم مشكل في السكن. فرنسا الحمد لله ما عندهمش مشكل السكنه، كيبنيو يعني كيبنيو السكن الاجتماعي ويبنيو كدا. ما خا زعما كيقول لك كتسمعوا هاد المواضيع ديال الهجرة خوتي، راه عايشين المهاجرين، كذبوش عليك. هما بغاو ينقيو، ماشي بغاو يجريو على المهاجرين، شحال واحد غلط، mais بغاو ينقيو اخوتي، بغاو ينقيو السرقه، بغاو ينقيو بزاف د الحوايج. Donc اخوتي شوف ال chantier كي محلول، ها هو كما كتشوفوا chantier، ما كاين لا عساس لا والو. انا خدام خدمتي ماشي شغلي حتى في حاجة. الماكينات محطوطين على برا، السلعة محطوطين على برا، الحديد كدا، يعني هكا خص يكون الامان. الامان يعني انا براسي بغيت دولتي يعني المغرب نشوف الامان، نخليو حتى حنا chantier بحال هكا، لا عساس لا والو، ما كاين لا عساس لا والو، الماكينات على برا، كلشي على برا، ما كتسرق حتى حاجة، يعني راه الامان. اما انت دابا تحط هادشي ويجيو يسرقوه لك، راه غد اللي غادي تسخط على الوضعية. ها هما شوف السلعة كيما اللي مرمية، mais كاين الامان. هز الليش كاين لهيه، كاين الصباغه، كاين هذا باش كيديروا ال façade، كاين الحديد، كاين الماكينات، كاين الرملة، كاين كذا، كاين حتى حاجة ما كتقاس. يعني كل واحد بغى دولته تكون فيها الامان. هذا راه اهم حاجه، الامان. الامان كتبقى تولي انت كتخرج كتكريسه، راه ملي كتولي الدولة كتكريسه والوسخ والزبل، حاشاكم، المخدرات، راه كل واحد كيبغي يدافع على دولته الصراحه. mais ملي كتجي تخدم على راسك وتدخل، حتى هما راه انت هادشي هاد ال chantier اخوتي هذا كامل، نقول لكم فيه جوج الفرنساويين ولا ثلاثة اللي خدامين، كلشي اجانب، كلشي اجانب. donc اليد العاملة اجنبية راه كاينه وخدامين وما كاينش اللي يوصلك. voilà exemple، اللي كيخدموا الزليج تواركه، اللي كيخدموا البني تواركه، اللي تيخدموا الصباغه مغاربه، هذا شركة مغربيه، اللي تيخدموا ال terrassement فرنساويين، في جوج فرنساويين، غير جوج بيهم وواحد الشيف ديالهم فرنساويين، اللي كيخدموا الصباغه لداخل باكستانيين وافغانيين، des Afghans، des Pakistanais، هادو les Afghans، les Pakistanais. شكون اخر حنايا؟ les électriciens، يعني شركة فرنسيه، غير انا اللي معاهم مغربي، شركة فرنسية غير انا اللي معاهم مغربي. كان معنا واحد الباكستاني مشى، ما كملش حتى شهر. المهم باش تكونوا عارفين اخوتي، يعني تجي تخدم خدمتك، تدخل بحالك، ما كاين حتى شي حاجه. كنتمنى الفيديو يكون ان شاء الله فيه الفائدة لكم، وتحياتي ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله، والله يسهل على الجميع. بارك الله فيكم.